السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. فمنذ اختراع العجلة ب3500 سنة قبل الميلاد، والبشر يطورون الآلاف من المركبات المتنوعة، إلى أن تم اختراع أول محرك احتراق داخلي في عام 1859 بواسطة إيتيان لينوار. وصنع أول محرك احتراق داخلي حديث في عام 1876 بواسطة نيكولاس أوتو. ومنذ ذلك الحين تطورت المركبة في شتى أنواعها وأصبحت فائقة السرعة. فإذا كنت من عشاق المحركات وعالم السرعة والسيارات، فتابعوا معنا في فيديو اليوم عن 10 من أفضل المركبات القوية متناهية الصغر، والتي تحاكي المركبات الكبيرة بتصميمات حقيقية أنيقة وجذابة مع أداء عالي على الطريق. فهيا بنا لنتعرف عليها، ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10. شاحنة كينورث. شاحنة كينورث الصغيرة هي أفضل هدية لأطفالك. لقد حصل هذا الطفل على أفضل هدية على الإطلاق. نسخة طبق الأصل صغيرة من شاحنة كينورث تعمل بكامل طاقتها. تم بناء هذه الشاحنة يدويا بالكامل باستخدام فقط الخردة المعدنية، وبعض الأجزاء القديمة التي لم يعد أحد يريدها. قام المالك ببعض التعديلات هنا وهناك مثل خزانات الهواء والأبواب، بالإضافة إلى مقابض الإمساك الجانبية المأخوذة من شاحنة كينورث القديمة. نتجت العملية برمتها بواحدة من أروع الموديلات التي وضعنا أعيننا عليها، وكما لو كانت هي نفس الشاحنة وتم تصغيرها. وكل ما يمكننا قوله للسيد المبدع وراء هذه السيارة المدهشة أنه عمل جيد وسيكون سببا في فرحة وسعادة الكثير من الأطفال. رقم 9. بدلة الرجل الحديدي الطائرة ايرون مان. فبفضل شركة جرافيتي اندسترياس، وهي شركة ناشئة مقرها في سالزبوري في إنجلترا، طورت هذه الشركة أحدث بدلة طيران يمكن التحليق والطيران بها بكل بساطة، عن طريق مؤسس الشركة ومخترع ايرون مان وهو ريتشارد براونينغ. ويعتمد نظام التشغيل على 5 محركات نفاثة صغيرة، 2 مدمجان في وحدات متصلة باليدين و1 مدمج في حقيبة الظهر. ولقد نشأ ريتشارد براونينغ مصمم هذا الاختراع وسط عائلة شغوفة بعالم الطيران، حيث كان والده مهندس طيران ومخترع وجده طيار، ولذلك نشأ ريتشارد براونينغ شغوفا بعالم الطيران. وتعلم ريتشارد الطيران الشراعي بالأجنحة والمراوح الهوائية، ثم خطرت بباله فكرة جديدة وهي الطيران بدون طائرة شراعية، ففكر في تثبيت محرك كيروسين على جسده والتحليق في الهواء مثل ايرون مان. وعندئذ قام بتشكيل فريق عمل صغير، وقام هذا الفريق بتصميم وبناء أول بدلة طيران، ثم إعادة تصميمها وبناؤها عدة مرات. وبعد حوالي سنة من بدء المشروع حصل الفريق على حقوق الملكية الفكرية لهذه التكنولوجيا، واستغرق الفريق 15 شهرا لتطوير أول نموذج للمشروع. واستمرت أول رحلة طيران بالبدلة الطائرة ثوان معدودة، ولكن نجاحها أثبت أن مثل هذا الاختراع ممكن التحقيق. ولقد تم تطوير بدلة الطيران لتصبح أقل صوتا وأقل استهلاكا للوقود. رقم 8. البادجر باف 1. أصغر دبابة في العالم. يعتبر البادجر رسميا أصغر دبابة ركاب في العالم على الإطلاق وفقا لموسوعة جينيس للأرقام القياسية. كانت باف 1 بادجر عبارة عن مركبة صغيرة صممت بهذا الحجم الصغير حتى لا يتم تعقبها، وكذلك للحركة في كافة التضاريس والاختراق المباني وغيرها من المواقع المحصنة. فهي قوية بما يكفي لكسر الأبواب، لكنها لا تكفي سوى لشخص واحد. فهي ضيقة للغاية من الداخل، وليس لديها أسلحة، فهي ليست دبابة حربية بالشكل التقليدي، بل هي مركبة عادية، وربما يمكن للشخص العادي قلبها أو حملها دون بذل الكثير من الجهد. ومن المحتمل أن تتكلف على الأقل مئات الآلاف من الدولارات. وحديثا تم إضافة باف 1 بادجر للعمل مع فرق التدخل السريع. رقم 7. أصغر سيارة دفع رباعي. وهي أصغر سيارة دفع رباعي في العالم. صنعها أوستن كولسون من فينيكس أريزونا. يبلغ طولها 120 سنتيمترا وارتفاعها وعرضها أقل من 60 سنتيمترا، وهي واحدة من السيارات المكشوفة الأنيقة، فقد تكون أصغر سيارة صالحة للطرق في العالم. وكان كولسون لديه طموح عندما يكبر، فلقد كان واحدا من الأطفال المغرمين بعالم السيارات والاختراعات والشهرة، حيث كان مصمما على أن ينتهي به المطاف في موسوعة جينيس للأرقام القياسية العالمية لشيء من السيارات. ويمكن لسيارة كولسون أن تصل إلى 53 كيلومترا لكل ساعة كسرعة قصوى، وتتميز باقتصاد في استهلاك الوقود حيث يبلغ 36 كيلومترا لكل لتر.
وصرح كولسون: لقد بنيت إلى حد كبير من الصفر من الكثير من أجزاء الخردة المختلفة، وقام بتعديل الجسم من طراز بيل إير 57 والتي كانت تستخدم لعربة أطفال، ولذا قام بتقطيعها لتناسب باقي أجزاء الجسم. رقم 6. سيارة بيل بي 50. بيل بي 50 هي سيارة إنجليزية صنعت بين عامي 1960 وعام 1965 من قبل شركة زابيل إنجينيرينج، وصممت لتحمل راكبا واحدا فقط لاستخدامها داخل المدينة. طولها 137 سنتيمترا وعرضها 104 سنتيمترات، وهي ب3 عجلات فقط، واحدة في المؤخرة و2 في الأمام، ومحرك بقوة 49 سي وعزم 4 أحصنة، ويعطي سرعة قصور تبلغ 61 كيلومترا في الساعة، واستهلاك وقود أقل من 5 لترات لكل 100 كيلومتر، وفيها علبة تروس و3 سرعات بدون إمكانية العودة للوراء. وصنفت السيارة على أنها أصغر وأرخص سيارة في العالم بسعر 200 جنيه استرليني في ذلك الوقت. وتعادل السيارة بيل بي 50 حجم مبرد صغير، وهي مصنوعة من الألياف الزجاجية وتزن حوالي 59 كيلوغراما، ولا تحتاج إلا لمساحة صغيرة للغاية في ساحات انتظار السيارات. وتتوقف السرعة القصوى لهذه السيارة على وزن السائق وما تناوله في وجبة الإفطار قبل ركوبها. يذكر أن السيارة بيل بي متناهية الصغر ظهرت لأول مرة في معرض الدراجات والدراجات البخارية في أنجلترا عام 1962، وقد تم إنتاج 50 سيارة فقط من هذا النوع. رقم 5. الطائرة الكولومبية كريكري. الكولومبية كريكري هي أصغر طائرة مأهولة ومزودة بمحركين في العالم. تم تصميمها في أوائل السبعينيات من قبل مهندس الطيران الفرنسي ميشيل كولومبان. تتميز كريكري بجناح منخفض ذي كابول منخفض، ومقصورة مغلقة بمقعد واحد تحت مظلة فقاعية، ومعدات هبوط ثلاثية العجلة الثابتة، ومحركات مزدوجة مثبتة على أبراج على أنف الطائرة. والطائرة مصنوعة من صفائح الألومنيوم والفولاذ، ويصل طول الجناح الممتد 4.9 مترا. والطائرة قادرة أيضا على الأكروبات البسيطة في حدود الطائرات ذات المحركين، وقد تصل سرعة انطلاقها إلى 185 كيلومترا في الساعة. وهذا الطراز مدعوم بمحركين بقوة 15 حصانا. تم تصميمها بواسطة المهندس والطيار ميشيل كولومبان، فلقد كان مفتونا بالطائرات الصغيرة، وكان يأمل في إنشاء طائرة صغيرة واقتصادية ذات أداء جيد وقدرات هوائية. وكان هدفه بناء بسيطا وخفيفا للغاية، باستخدام ما لا يزيد عن محرك بقوة 20 حصانا ويحمل طيارا واحدا. وطار النموذج الأولي لأول مرة في مطار غويانكور في يوليو عام 1973. ولقد خضعت الطائرة كريكري لتطورات مختلفة في حركتها، مثل التي نشاهدها الآن بإضافة محركات نفاثة صغيرة. وقد اعترف كتاب غينيس بأحد الأمثلة على هذه النفاثة الصغيرة كأصغر طائرة تعمل بالطاقة النفاثة في العالم. رقم 4. بوروتش موبيتا أو السيارة البيضاء، والتي يصل طولها ل91 سنتيمترا فقط وعرضها ل76 سنتيمترا، ووزنها الصافي 89 كيلوغراما. وهي سيارة على شكل بيضة ذات مقعد واحد و3 عجلات، وتم تصنيعها منذ عام 1958. وقد كانت الأصغر في سلسلة سيارات صغيرة صممها إيجون كروتش. وموبيتا هي سيارة رودستر مفتوحة مع جسم من الألياف الزجاجية، مع غطاء قابل للانفصال وشفاف وقابل للحركة. تم اختبار السرعة القصوى عند 35 كيلومترا في الساعة، بمتوسط استهلاك للوقود يبلغ 2.5 لتر لكل 100 كيلومتر. رقم 3. الهليكوبتر الصغيرة جنرال H4، وهي أصغر طائرة هليكوبتر محورية في العالم. تزن هذه الطائرة الخفيفة للغاية فقط 70 كيلوغراما عندما تكون فارغة، وهي قادرة على الوصول إلى سرعة قصوى تبلغ 88 كيلومترا في الساعة. ويتم تشغيل جنرال H4 بواسطة 4 محركات ثنائية الأسطوانات، تتغذى على ناقل حركة مركزين مع مجموعتين من الدورات تدور في اتجاهين معاكسين. يمكنها أن تحافظ على الطيران حتى في حالة تعطل أحد المحركات، حيث أن المحركات الثلاثة المتبقية قوية بما يكفي. وتم تصميم هذه الطائرة الهليكوبتر ذات الشخص الواحد من قبل رئيس شركة أنظمة الهندسة في اليابان غينيا ناجيساوا، ويتم تصنيعها وبيعها حاليا في أشكال مختلفة في اليابان. ويمكن للمرء أن يختار الطيران في اتجاه معين ببساطة عن طريق سحب أو تحريك شريط التحكم في الاتجاه المعاكس. ويتكون هيكل جنرال H4 من أنابيب الألومنيوم. ولضمان السلامة يتم توفير مظلة باليستية خاصة
بالإضافة إلى ذلك من الممكن إجراء هبوط اضطراري آمن على محركين. وتشمل خطط التطويرات المستقبلية تركيب جهاز تحكم آلي للارتفاع، وإضافة أكياس هوائية تحت المقعد. والجديد أنه يجرى تصميم طائرة هليكوبتر من شخص واحد، بطريقة تتيح طيها مما يسهل حملها من مكان إلى آخر. رقم 2. أصغر غواصة في العالم. قام الأوكراني فاسيلي شيكور المقيم في أوديسا ويبلغ من العمر 48 عاما. قام باختراع غواصة صغيرة بطول 3 أمتار. قام ببنائها بنفسه، ويمكن للغواصة الصغيرة أن تتحرك تحت الماء حتى في حالة مقلوبة، وتقوم أيضا بالعديد من الأكروبات تحت الماء. استغرق فاسيلي عامين لتنفيذ مشروعه الطموح بشكل مستقل، وقام بحساب حجم وشكل الغواصة تحت الماء، وفكر في تكنولوجيا البناء ونظام التحكم وإمدادات الطاقة، كما كان لديه ما يكفي من المعرفة التقنية من المناهج الدراسية في الهندسة. وأطلق فاسيلي على اختراعه اسم قارب الغوص. وقام فاسيلي باختبار أداء غواصته الصغيرة في عرض ناجح لأداء الجهاز، والذي أقيم في كييف بحضور العديد من وسائل الإعلام. وسجلت رقما قياسيا كأصغر غواصة في العالم، تصل لأقصى عمق غمر لها يصل إلى 50 مترا. واجتازت الغواصة الصغيرة اختبار السلامة، وثبت أنه في حالة الطوارئ يمكن أن ترتفع إلى السطح في أقل من 3 دقائق. فبها محركان مستقلان وبطارية جر ونظام صعود طارئ، ويمكنه السباحة بها باستمرار تحت الماء لمدة 2 ساعات، بمساعدة الأسطوانات الاحتياطية بالهواء المضغوط، كما يمكن الصمود لمدة تصل إلى 10 ساعات. لقد وصلنا إلى الأفضل مع قناة صحي عقلك، ونتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بموضوعاتنا. فتأكدوا من الاشتراك والإعجاب للحصول على المزيد من مقاطع الفيديو الرائعة، ونحن في انتظار ملاحظاتكم وآرائكم في التعليقات لتطوير القناة وإنشاء المزيد من هذه الفيديوهات. رقم 1. القطار الصغير. وهو قطار صغير وحقيقي بمعنى الكلمة. قام باختراعه إرني بسكويني بكندا. وكان إرني بسكويني يعيش في مزرعة في ريف ساسكاتشوان بكندا. وكان في صغره إذا أراد لعبة كان عليه أن يصنعها بنفسه، فيقول: كنت أنظر إلى جرار وأصنع مثله من الخشب. وبعد نصف قرن من الزمان لا يزال بسكويني يصنع ألعاب المحركات البخارية. فقام بصناعة العديد من القطارات التي تحاكي القطارات الحقيقية. فهذا القطار لا يعمل بالكهرباء أو بطاريات الشحن، بل تعمل محركاته على البخار الحقيقي بآلات البخار القديمة تماما مثل القطارات الحقيقية. وتم بناء الغلايات في أونتاريو بنفس المواصفات والمعايير مثل نظيراتها الأكبر حجما. ومكث إرني ما يقرب من 7 سنوات في تصميم وبناء هذه القاطرة البخارية التي لا تشوبها شائبة، والذي قام بصناعتها بدقة شديدة باستخدام الحاسب الآلي بالكامل من الفولاذ المقاوم للصدأ. ولقد سحبت هذه القاطرة قطارا من 48 شخصا دون أن يتأثر. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة. تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله. في أمان الله ورعايته.